من بين آلاف الأغاني اللي نزلت في السنين اللي فاتت، أغنية واحدة بس قدرت تفضل موجودة 100 أسبوع متواصل على قائمة هوت 100. كلام عينيه لشيرين عبد الوهاب. كلام عينيه في الغرام أحلى من الأغاني. الأغنية نزلت لأول مرة ضمن ألبوم نساي سنة 2018، وما كانتش من الأغاني اللي ضربت على طول. ملحن الأغنية مدين كان حكى البيلبورد عربية عن كواليس صناعة الأغنية وإزاي نجاحها كبر تدريجيا على مدار السنين. السنة اللي فاتت أنا صدمت من كمية النجاح اللي غير طبيعي في كل حتة في العالم. ولما انطلقت قوائم بيلبورد عربية في نهاية 2023 كانت كلام عينيه في قمة انتشارها وشهرتها العالمية. وفعلا كنا بنشوف على التطبيقات المختلفة مئات المقاطع لمستخدمين من كل حتة في العالم بيغنوها. يا قلبي خطوة واحدة يعني مش خيال. وبقت تطلب في حفلات شيرين أكتر وأكتر، بس اللي محدش كان متوقعه إنها تفضل على القايمة لمدة سنتين كاملين ضمن الأغاني الأكثر استماعاً. بقالها مثلا 30 أسبوع في بيلبورد أرابيا، منهم 19 أسبوع كانت في المركز الأول، وحتى لما نزلت من الصدارة عمرها ما خرجت من مراتب ال20 الأولى. الكل عارف إن أغنية كلام عينيه مش من أعقد أغاني شيرين ولا أكتر أغنية طربية، بالعكس هي أغنية بتنتصر للبساطة، لكن البساطة اتنفذت بحرفية عالية وبتكامل ما بين عناصرها الثلاثة. أغنية كنت تتمني لو كانت لك؟ كلام عينيه شيرين. كلمات أمير طعيمة اللي كانت غزلية بشكل أنيق، واللحن اللي وضعه مدين وكان فيه خبرة بصوت شيرين وسمح لها تستعرض صوتها وتعرب وتليل على أغنية حب هادية. هل لسه الأغنية على قوائم استماعكم؟ شاركونا في التعليقات. يا قلبي خطوة واحدة